توقع المركز الوطني للأرصاد والإنذار المبكر هطول أمطار رعدية متفاوتة ومتفرقة على عدد من المحافظات، وهبوب رياح نشطة إلى شديدة السرعة حول أرخبيل سقطرى وفي خليج عدن والسواحل الشرقية والجنوبية خلال 24 ساعة المقبلة. وذكر المركز في نشاط الجوي أنه من المتوقع هطول أمطار رعدية متفاوتة الشدة على أجزاء من محافظات تعز، إبا، الضالع، البيضاء، مرتفعات لحج، أبين وشبوة، وحتى أجزاء من هضبتي حضرموت والمهرة. ومن المحتمل هطول أمطار متفرقة على أجزاء من محافظات ذمار، ريمة، صنعاء، المحويت، حجة، عمران وصعدة.